ولا ذنوبي وأمضي بشوقي إليه. قال لهم النبي صلى الله عليه وسلم: قولوا نستغفر الله ونتوب إليه. يا سلام يا زين الاستغفار. أنت مهمومة الحين، دموعك تنزل، قال لك زوجك كلام ما عجبك قبل شوي، أنت منزعج من أبنائك، مريض، تشوفني وأنت جالس على عربة على سرير، عندكم مشاكل في بيوتكم. يا جماعة عليك ديون، في هموم كثيرة، صح؟ في مشاكل. والله إني أشعر بكم، أسأل الله أن ينزل عليكم الفرج والسعادة والسرور. يا جماعة الرسول قال: استغفروا الله، استغفروا. الاستغفار باب تطرقون أبواب توبة وأبواب رزق وأبواب رحمة. الاستغفار يفتح الأبواب. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. الاستغفار ما استغفر عبد استغفار صحيح إلا جعل الله له من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا. فقولوا: استغفر الله، استغفر الله. يا نفس توبي فإن الموت قد حانا، فاعص الهوى فالهوى ما زال فتانا. أما ترين المنايا كيف تلقطنا لقطا وتلحق أخرانا بأولانا. في كل يوم لنا ميتا نشيعه نرى بمصرعه آثار موتانا. يا نفس يا نفس مالي، يا نفس مالي وللأموال أتركها خلفي وأخرج من دنياي عريانا، خلفي وأخرج من دنياي